تاريخ ومكان الميلاد 28 يونيو 1971، العمر 52 سنة، في بريتوريا جنوب أفريقيا، ابنا لأم أمريكية كندية وأب جنوب أفريقي. كان جده من مينسوتا وانتقل إلى ساسكاتشيوان حيث ولدت والدة ماسك. والده مهندس ووالدته مؤلفة وأخصائية تغذية وعارضة أزياء، ظهرت على غلاف مجلة نيويورك عام 2011 ومجلة التايم في 2010. اشترى ماسك أول حاسوب في سن 10 وعلم نفسه البرمجة. في سن 12 باع أول برنامج تجاري بسعر $500، وكان عبارة عن لعبة فضاء تسمى بلاستار. بعد التحاقه بمدرسة بريتوريا العليا للبنين، ترك المنزل عام 1982 وكان عمره 17 عام بدون مساعدة من والديه، وربما لعدم أداء الخدمة الإلزامية في الجيش الجنوب أفريقي. ليس لدي مشكلة في الخدمة بالجيش، لكن الخدمة في جيش جنوب أفريقيا تعني قمع السود، وهذا ليس بأسلوب جيدة لقضاء الوقت. أراد الانتقال إلى الولايات المتحدة، قائلا: إلى هناك حيث الأشياء العظيمة متاحة. عام 1992 بعد قضاء عامين في جامعة الملكة، ترك إيلون كندا ليتابع دراسة الاقتصاد والفيزياء في جامعة بنسلفانيا من كلية وارتون، جامعة بنسلفانيا. حصل على شهادة التخرج وقضى عام لإنهاء بكالوريوس الفيزياء. His undergraduate degrees behind him and drawing inspiration from innovators such as Thomas Edison and Nikola Tesla، قرر وقتها ماسك المجالات الثلاث التي يريد الخوض فيها المشكلات الهامة التي ستؤثر على الإنسانية. كما قال لاحقا: الأولى هي الإنترنت، والثانية الطاقة المتجددة والفضاء. قال ماسك خلال تحدثه كمقدم لبرنامج ساتردي نايت لايف في 9 مايو 2021: أنا أول مقدم لهذا البرنامج يكون مصابا بمتلازمة أسبرجر. وأضاف ماسك خلال حلوله ضيفا على برنامج SNL: إن لم أكن أنا أول مقدم لهذا البرنامج يعانى متلازمة أسبرجر، فأنا متأكد أن الأول الذي يعترف بذلك على الهواء. وأثارت التصريحات التي أدلى بها الملياردير الأمريكي إيلون ماسك جدلا على نطاق واسع حول العالم. وأشار بعض رواد مواقع التواصل الاجتماعي إلى احتمالية أن يكون ما صرح به ماسك غير حقيقة، ولا يتعدى كونه مزحة نظرا لطبيعة برنامج ساتردي نايت لايف الذي يصنف كبرنامج كوميدا عمله. عام 1995 بدأ ماسك في برنامج التخرج في الفيزياء التطبيقية وعلم المواد في ستانفورد. قضى يومان قبل أن ينقطع ليبدأ في تأسيس زيب 2 التي توفر برمجيات أونلاين للمنظمات الجديدة مع شقيقه كيمبل ماسك. عام 1999 استحوذت ألتا فيستا التابعة لشركة كومباك على زيب 2 مقابل $307 مليون نقدا و$40 مليون في صورة أسهم بايبال. في مارس 1999 شارك ماسك في تأسيس إكس كوم، شركة خدمات مالية أونلاين وللدفع الإلكتروني. بعدها بعام في عملية دمج 50-50 استحوذت إكس كوم على كونفينيتي لتأسيس أكبر مشغل أكبر خدمة مدفوعات تحت اسم باي بال. سبيس إكس ماسك مع الرئيس أوباما في موقع إطلاق فالكون 9 في 2010. في يونيو 2002 أسس ماسك ثالث شركاته، شركة تكنولوجيا استكشاف الفضاء.